السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع تحاليل فيروس كورونا كوفيد 19. مهم جدا إن احنا ناخد فكرة عن موضوع التحاليل ده. احنا أساسا لما بيجي لنا مريض عنده كحة أو عطس أو التهاب في الحلق أو ارتفاع في درجة الحرارة وعنده صداع شديد وجسمه مكسر ومهمد، طبعا بنفكر ان ممكن يكون المريض ده عنده اشتباه فيروس كورونا. طب عشان نتأكد اذا كان فعلا عنده اشتباه فيروس كورونا ولا لا، بنعمل له بعض التحاليل اللي احنا اساسا بتؤكد ان ده عنده فيروس كورونا. من اهم هذه التحاليل هي المسحة، والمسحة دي احنا بناخدها عن طريق الحلق او عن طريق الانف، ودي اللي احنا بنسميها البي سي ار. ودي مهمة جدا في تشخيص حالات فيروس كورونا. مهم جدا برضك ان احنا ناخد فكرة عن بقية التحاليل اللي هي احنا بنسميها تحاليل بتدعم التشخيص بتاعنا ان هو ده عنده فيروس كورونا ولا لا، لكنها غير مؤكدة وغير دقيقة 100%. من أهم هذه التحاليل اللي هي تحليل الأجسام المضادة. ده بيشبه إلى حد كبير زي اختبار الحمل بالظبط. بناخد نقطة دم وبتطلع النتيجة في خلال دقايق، وبنعرف إذا كان المريض ده كان عنده فيروس كورونا ولا لا. هما نوعين من الأجسام المضادة، اميونوجلوبولين جي واميونوجلوبولين ام. اميونوجلوبولين جي ده بيدلني إذا كان المريض ده جاله الفيروس من أكتر من أسبوعين ولا لا. اميونوجلوبولين ام ده بيقول لي إذا كان المريض ده جاله فيروس كورونا حديثا ولا لا. وزي ما قلت ده تحليل غير مؤكد، يعني غير دقيق. النقطة التانية برضك بنعمل للمريض ده صورة دم، وصورة دم بنركز على الليمفوسايتس. الليمفوسايتس ده جزء من خلايا كرات الدم البيضاء، ولما بنلاقيه قليل في هذا المريض بنشك ان ممكن يكون عنده فيروس كورونا، لكن زي ما قلت مش اكيد. من ضمن الاختبارات اختبار السيرم فيريتين. السيرم فيريتين ده لو عالي بشك ان المريض ده عنده فيروس كورونا. ايضا اللاكتيك ديهيدروجينيز. اللاكتيك ديهيدروجينيز ده عبارة عن انزيم بيزيد في حالات الالتهاب. مش شرط ان هو يزيد في حالات كورونا فقط، لا، ده اي التهاب بيزيد فيه ال LDH. ايضا انزيمات الكبد اللي هي انزيم اسجوت وسجت، دول ايضا بيزيدوا مع فيروس كورونا، وايضا بيزيدوا مع اي التهاب. فبالتالي لما بشوفهم عاليين بشك ان ممكن يكون عند المريض ده فيروس كورونا. السيري اكتيف بروتين وسرعة الترسيب، الاتنين دول بيعلوا مع اي التهاب، وبالتالي انا لما بلاقيهم عاليين مع حالات اشتباه فيروس كورونا ده برضك بيعزز التشخيص بتاعي. من ضمن التحاليل اللي احنا بنعملها ايضا الدي دايمر. والدي دايمر ده عبارة عن مؤشر بيوريني اذا كان المريض ده عنده جلطات ولا لا. طبعا لو كان حالة المريض شديدة والاعراض شديدة، لو الدي دايمر عالي ده يعني بيدعم التشخيص وبيدعم ان المريض ده فعلا عنده جلطات، وبيخليني اكتب للمريض دوت ادويه لمنع حدوث الجلطات، ادويه سيوله. طبعا مهم جدا جدا ان هذا المريض ان احنا نعمل له اختبار الاكسجين في الدم. يعني المفروض نقيس له بالاكسيميتر نسبه الاكسجين في الدم قد ايه. لو هي اقل من 90% تبقى حالة المريض دي شديدة، وبالتالي مش هينفع ان انا اعزل المريض ده في البيت، لازم المريض ده يتوجه للمستشفى فورا.
ده محتاج أكسجين ومحتاج عناية خاصة، وبالتالي المريض ده أنا بقول له توجه للمستشفى فورا. من ضمن الحاجات المهمة اللي لازم نعملها لهذا المريض أشعة مقطعية على الصدر. الأشعة المقطعية على الصدر دي بتبين لي إذا كان المريض ده عنده التهابات في الصدر في الرئة ولا لا. لو أنا شفت منظر معين اللي احنا بنسميه جراوند جلاس ابييرنس، دي بتدعم التشخيص بتاعي. صحيح ما بتأكدوش 100%، ولكن بتدعم التشخيص ان ده ممكن يكون عنده آه، فيروس كورونا او كوفيد 19. من ضمن الحاجات المهمة اللي احنا لازم ناخد بالنا منها بالنسبة للمريض ده هي ان كل التحاليل اللي انا قلتها ممكن تطلع سلبية، وده ما ينفيش ان المريض عنده فيروس كورونا، او ممكن تطلع ايجابية وممكن يكون المريض ده ما عندوش فيروس كورونا. لكن بنسبة كبيرة انا لما بشوف ان المريض دوت عنده الاعراض دهيت وبعمل له التحاليل دهيت، ده بيدعم لي التشخيص بنسبة كبيرة، لكن زي ما قلت مش 100%. واحنا بنشوف مرضى يعني حالتهم خطيرة جدا جدا، وبالرغم من كده مش كل التحاليل دي بتطلع ايجابي معاهم، مش شرط. النقطة التانية اللي احنا اساسا مهم جدا ان احنا ناخد بالنا منها اهمية الوقاية من هذا المرض. زي ما اتفقنا ان لازم الشخص العادي ياخد باله ان طالما في فيروس كورونا منتشر لازم يحاول بقدر الامكان يغسل ايديه باستمرار، يحاول بقدر الامكان ما يطلعش في سوق او في مول او في مناطق مزدحمه، يحاول بقدر الامكان يلبس الماسك بتاعه، يغسل ايديه زي ما قلنا باستمرار، دي مهمه جدا جدا، وما يطلعش في مناطق مزدحمه ويلبس الماسك بتاعه. وفي نفس الوقت برضك بنهتم بان احنا نغسل اذا كان عندنا مثلا طعام دجاج او لحومه كده نطهيها كويس، لان احنا لسه لغايه دلوقتي مش عارفين علاقه الطيور والحيوانات ايه بالفيروس دهوت، فلازم ناخد بالنا كويس من الموضوع دهوت. النقطه الثانيه اللي احنا عايزين ناكد عليها طبعا بالنسبه للتحاليل دهيت ان سرعه الترسيب العاليه او السيرا اكتيف بروتين العالي او السيرم فيرتين العالي او اللاكتيك ديهيدروجينيز العالي او الانزيمات الكبد العاليه، كلها لا تؤكد او تنفي ان المريض ده عنده فيروس كورونا ولا لا. وزي ما قلت ان اختبار الاجسام المضاده غير دقيق. وبرضك موضوع ان الاشعه المقطعيه انا لما بشوف فيها الجراوند جلاس ابيرنس مش معنى كده ان المريض ده عنده 100% فيروس كورونا، لا. احنا كاطباء لما بنكشف على المريض ونعمل هذه التحاليل دي هي بتدعم التشخيص. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.